السلام عليكم، شلونكم شباب؟ طبعا شباب، قبل لا نبلش بالشرح، اتمنى من عندكم تفعلون زر الجرس وتشتركون. انا جديد بالقناة. طبعا الطلاب اللي يريدون يدخلون دخول شامل، راسلت رئيس الوزراء محمد شياع السوداني بخصوص هذا الموضوع. قلت له: hello رئيس. قال: hello، اهلين حبيبي. قال: تفضل. قلت له: اقول لك رئيس، انا جايك موضوع بخصوص الدخول الشامل للطلاب. قال لي: ايه تفضل احكي. قلت له: شنو احكي؟ هو اريدك تخلي لهم دخول شامل. قال لي: هاي السنة ما بيها دخول شامل، بس راح اخلي لهم دخول شامل على الدور الثاني لخاطر جيتك هاي. قلت له: اشكرك استاذ، ربي يحفظك. يعني اكو امل على الدور الثاني. يعني انت اللي ما داخل وزاري لا تفقد الامل واقرأ، واكو دخول على الدور الثاني. جاي احكي يعني اللي ما داخلين، اللي داخل خليه يطلع من الفيديو، ما له علاقة. اللي ما داخل عيني بعد اكو امل، نوب تقرا، اقرا وعد ان شاء الله على الدور الثاني راح اخليكم الدخول الشامل. هاي مراسل قدامكم، خاف يقولون كذب. ها الرئيس، وطبعا رفيجي يصير ها الرئيس، وراسلته ورد علي الحمد لله. فأي شي تحتاجونه، أي شي من هاي حتى أراسله، ولا تقصرون وياي. انتم ما اشتركوا بالقناة مالتي وفعلوا زر الجرس يعني بعد جديد، وأي شي تحتاجونه بس قولوا لي حتى أراسله من هنا. تمام، ومع السلامة.